Alors donc pour la séance on va reprendre d'activité ديال آخر حاجة كنا درناها les séances à distance. صافي دونك كنا شفنا une application اللي سميناها PDM Classroom اللي كتعمل des fonctionnalités على un fichier texte. Donc là je vais reprendre la version اللي كنا عدلنا, c'est-à-dire la version اللي كنا عدلنا هي donc غادي نكري un projet جديد. Donc نسميوها PDM Classroom without session without cookies. Donc أنا غادي نبدل الطور لحقاش الطور عندي ديال 13 هو 81. Donc هذه هي لابليكاسيون ديالي اللي هذا هو لو بروجي. دونك بالنسبة للكود سورس غادي نمشي نريكوبيريه تما. دونك هاد لا سيسيون غادي ننزلها لكم الثانية. هادشي اللي كنا عدلنا آخر مرة هو هذا. دونك غادي نجي لهنا دونك غادي نمسح هاد لاباج هادي. وغادي نعمل لهم باست هنا. دونك إلا عقلتو كانو عندنا ثلاثة لي باج, كان عندي أكي وكان عندي سيف وكان عندي لاباج ديال لا ريشيرش, وكاملين إلا بغيت تدخل كي سوا سيف ولا سيرش كيهضرو ولا كيتكلمو مع ان فيشي تكست هو اللي نزل فيه لي دوني ديالي. غادي نحاول نرانيو لابليكاسيون باش تشوفوا المشكلة شنو هي. دونك لابليكاسيون كانت عندي هاد الانترفاس داخل ياك, وكان عندي نوفو لاباج اللي غادي تخليني انني نسجل واحد ليتيديون جديد ياك, وكانت عندي لاباج ريشيرشي اللي كتافيشي لا ليست ديال كاع لي زيتيديون اللي عندي. فهمنا؟ دونك الا شفنا هاد لابليكاسيون هذا دونك هاد لاباج ديال لوطونتيفيكاسيون غير زايده بويسكو نقدر ناكسيدي ليه, نقدر ناكسيدي لنوفو ريشيرشي بلا ما ندوز على لوطونتيفيكاسيون. دونك هادي بحال الا غير زايده. وشوفوا بمعنى ما نقدر نزيد واحد ليتيديون جديد ولا نافيشي لا ليست دي زيتيديون نورمالمون حتى ندوز بلاباج ديال لوطونتيفيكاسيون. صافي دونك غادي نشوفوا كيفاش باستعمال لي سيسيون اللي لوبجيكتيف ديال هذه الحصه ان شاء الله. غادي نشوفوا لي سيسيون, غادي نشوفوا لي كوكيز, غادي نشوفوا كيفاش باستعمال لي سيسيون غادي نقدر نسيكوريزي لاكسي لكاع لي باج ديالي. داكور, وغادي نشوفوا كيفاش باستعمال لي كوكيز نقدر نجيري هاد لوطونتيفيكاسيون بيرسيستون, سيتادير كيفاش قبل ما نتكونيكتا مثلا ونعمل ريماندر مي غادي يشد اللوغين وننزلو في الكوكي والباسورد ينزلو في الكوكي باش في لا بروشين اوثنتيفيكاسيون بلا ما ندخل لوغين والباس يسوفي يقراهم من لي كوكيز. صافي دونك غادي نبداو بالتعريف ديال اون سيسيون. دونك اون سيسيون هي واحد الطريقه ولا واحد لو موين ولا واحد الوسيله اللي كتمكنك انك تستوكي فيها بزاف ديال المعلومات ياك, والشرط ديال هاد المعلومات الا كانوا فيه في لي سيسيون تقدر تاكسيدي لهم من نيمبورط كيل باج في لابليكاسيون. صافي مثال ديال الاستعمال ديال لي سيسيون. دونك الا خدينا ان سيت ويب اي كوميرس مثلا, دونك الا خدينا ان سيت ويب اي كوميرس, دونك بحيث كنقول ان سيت ويب اي كوميرس نورمالمون كيمثل واحد لو ماغازان في الواقع, واحد لو ماغازان في الغير. داكور, دونك الا خدينا ان ماغازان في الغير شنو فيه؟ دونك فيه دي غيون ياك, بحال مرجان مثلا, مرجان كتجبر فيه دي غيون ياك, وشاك غيون منزلين فيه دي برودوي. فهمنا؟ دونك دابا هادوك انا بحيث في الواقع بحيث كنبغي نتسوق شنو كنعمل؟ كناخد
داك لو شاريو ديال لي زاشا ديالي اللي بغيت ننزل فيهم لي زاشا وكنبدا ندوز كولوار بكولوار وإلا عجبني شي برودوي في شي كولوار غادي نشدو وننزلو فيه فهاد لو باني هاد داكور. دونك انا بحيت كننزلو في الباني واش كنمشي نخلص عاد كنرجع ندور واش كننزل بحيت كننزل واحد لو برودوي هنايا واش كنمشي نخلصو في لاكيس عاد كنرجع نكمل نورمالمون شنو كندير الا نزلتو غادي نمشي عاوتاني نزيد للريون التالي وننزلو هنايا الى اخره حتى كنسالي لي كورس ديالي عاد كنمشي للاكيس وكننزل داكشي اللي عندي في الباني كننزلو فين في لاكيس. دابا غادي نشوفو في ان سيت ويب اي كوميرس هاد لي كاتيجوري ولا هاد لي غيون هاد غادي يكونوا مجموعين في ان موني بحال هكا مثلا ياك باش الا كليكيت على الكاتيجوري الاولى بحال الا راني كنتسارى في هاد الكولوار ياك ديك الساعه غادي يطلعوا لي غير لي برودوي اللي كاينين فيه في هاد لا بروميير كاتيجوري. دونك انا بحيت غادي نسيليكسيوني شي واحد ياك وندوز لا دوزيام كاتيجوري راني بدلت لاباج ياك واش هذاك البرودكت خصني نبقى محتفظ به ولا غادي يكون مشى غادي نكون محتفظ به داكور. دونك باش نحتفظ به فين خصني ننزلو في لا سيسيون واش فهمنا. دونك ليكيفالون ديال اون سيسيون الا بغيت تدخل في الويب ياك ليكيفالون ديالها في الواقع هو داك الشاريو ديال لي كورس اللي كتنزل فيه لي برودوي ديالك صافي. دونك علاش لحقاش هادوك لي برودوي كيبقاو معايا في كاع لي باج كاملين داكشي اللي قلنا في التعريف هنا. دونك قلنا هادوك لي زانفورماسيون اللي كاينين فين في لا سيسيون كيكونوا اكسيسيبل في كاع لي باج واش مفهوم. دونك هنايا الا بغيت تدخل ليكيفالون ديال هاد السله هادي اللي كنديها في الواقع داكور غادي تكون هي اون سيسيون في اون ابليكاسيون ويب مثلا اللي كان اون ابليكاسيون ويب اي كوميرس. علاش لحقاش كيما لي برودوي كيبقاو معايا وانا كندور هنايا صافي في هاد السله حتى هما خصهم يبقاو معايا وانا كنتسارى في لي باج ديال السيت لان شنو قلنا التعريف ديال اون سيسيون ستوكي فيها دي زانفورماسيون ياك والميزه ديال هذوك لي زانفورماسيون غادي يكون فوقاش ما احتاجيتهم من اي باج نقدر ناكسيديهم صافي. دونك دابا فهمنا لا سيسيون بصفه عامه لان المفهوم ديال السيسيون ما كيختصرش غير على البي اش بي اي لونغاج دو بروغراماسيون كوتي سيرفر تقدر تجيري به لي سيسيون. مفهوم السيسيون هو واحد الحاجه ياك اللي السيرفر كيعطيها وكيقول لك نزل فيها شحال ما بغيتي من الناس من انفورماسيون والشرط ولا الخاصيه ديال هذوك لي زانفورماسيون غادي يكونوا اكسيسيبل من كاع لي باج واش فهمنا. دابا باش نخدم بلي سيسيون في البي اش بي عندي ثلاثه د الحوايج اللي خصني نعرف. دونك الحاجه الاولى انني باش نخدم بون سيسيون خصني نديماريها ولا نريكوبيريها. دونك قبل ما نبدا بلي سيسيون قبل ما نبدا نخدم بهم خصني نعمل سيسيون ستارت. دونك هذه هي ليطاب الاول قبل ما تستعمل لي سيسيون خصك تعيط لهاد لا ميثود. دونك هاد سيسيون ستارت شنو كتعمل كديماري اون سيسيون كتقول للسيرفر اعطيني اون سيسيون فتح لي اون سيسيون جديده الا كنت اول مره غادي نتكونيكتا داكور ولا ريكوبيريها الا كنت ديجا مكونيكت داكور. دابا حيت كدير سيسيون ستارت السيرفر شنو كيعطيك بحال الا بغيت تدخل ليكيفالون ديال هاد السله هادي. دونك ليكيفالون ديال هاد السله في البي اش بي هو هاد لو طابلو هذا دولار تيري بلويت سيسيون. دونك حيت قلت ان طابلو اسوسياتيف نقدر نستوكي فيه شحال ما بغيت من انفورماسيون ا كونديسيون شاك انفورماسيون ستوكيتها خصني ننزلها بواحد الكي فوالا صافي. دونك هذيك السله الا بغيت تدخل هي الدولار تيري بلويت سيسيون نزل فيه ولا قرا منه فوقاش شحال ما بغيتي من انفورماسيون. دونك هنا نقدر نستوكي فيه واحد الانفورماسيون وهنا نقدر نقرا منه واحد الانفورماسيون ولاني ا كونديسيون قبل ما نعمل هاد السيسيون قبل ما نبدا نكتب فيه ولا نقرا منه خصني نعمل شنو سيسيون ستارت صافي.
Donc une fois كنسالي le traitement ديالي وبغيت نشد la session donc كنعيط la méthode session destroy. Donc ما معنى session destroy بالانجلي destroy هي détruire بمعنى هدم la session. وبيان سور هاد session destroy عاوتاني ما نقدر نخدم بها حتى نكون ديجا عملت شنو session start. بمعنى قبل ما تبدا تخدم بلا سيسيون اول حاجه كتعمل هي سيسيون start. صافي. دابا انطلاقا من هذا التاريخ الا فهمتوا مزيان لي سيسيون غادي نشوفوا كيفاش غادي نوظفوهم باش نسيكوريزي لاكسي لهاد لابليكاسيون ديالي. لان شوف معايا مزيان كما قلنا هنايا دابا هاد لاباج داكي راه غير زوار بويسكو نقدر ناكسيدي لنوفو ياك ونقدر ناكسيدي للغوشيرش. انا خصني ما ناكسيدي لنوفو ولا غوشيرشي حتى نكون دزت بلاباج ديال لوطونتيفيكاسيون. دونك باستعمال لي سيسيون شنو هو لو سيناريو اللي خصني نطبق هنا باستعمال لي سيسيون؟ كيفاش باستعمال لي سيسيون؟ غادي نقول له ما نقدر ندخل نوفو ولا غوشيرشي حتى نكون دزت بلاباج ديال لاك. دونك السيناريو هو هذا. غادي نقول له بحيث نتكونيكتا صافي. الا كنت نقدر نتكونيكتا بيان سور الا دخلت اللوغين والباس صحيح شنو غادي يعمل؟ قبل ما يعمل لي ريديريكت لهاد لاباج هادي غادي نقول له فتح لي اون سيسيون ياك وغادي ننزل فيها مثلا اللوغين ولا اللوغين والباس ننزل فيها شي حاجه. دابا السيسيون فوقاش عمرت الا تكونيكتيت كوريكتوم ياك الا كان عندي الحق نتكونيكتا قبل ما يديني النوفو غادي يفتح لي شنو اون سيسيون نزل لي فيها شي حاجه عمر لي لا سيسيون. مثلا غادي نقول له نزل لي فيها هاد لو نون ديالي لو نون دو ليوتيليزاتور هاد اللوغ صافي. دابا في لي باج نوفو ريشيرشي شنو غادي نقول له؟ اول حاجه غادي تمشي في نوفو ولا ريشيرشي نمشي للسيسيون. عندي الحق لحقاش شنو قلنا السيسيون تقدر تاكسيدي لها من اي باج. دونك في نوفو ولا في ريشيرشي اول حاجه غادي دير غادي تمشي تشيكي السيسيون غادي تشوفها واش عامره ولا خاويه. الا كانت عامره شنو المعنى ديالها؟ راه ديجا داز بلا باج ديال اللوغين والباس. الا كانت خاويه بمعنى ما راهش دخل اللوغين والباس خصك تردو لها لوطونتيفيكاسيون صافي. هذا هو السيناريو. دونك استغليت شنو استغليت هنا؟ استغليت ان السيسيون نقدر ناكسيدي لها من نيمبورت كيل باج. السيسيون غادي تكريا في اكي ياك ولكن غادي نتشيكيها فين؟ في نوفو فين وفي ريشيرشي وفي اي باج بغيت نسيكوريزي. داكور يلا نتابعوا معايا مزيان. دونك عندي لا باج اكي هي هادي ياك. دونك لاكسيون غادي نكون طريطيتها ها هو if not empty $post البوطون سميتو هنا كونيكسيون. دابا قبل ما نتكونيكتا خصني نقرا اللوغين مع الباسورد. اللوغين غادي نقراه باش $post ياك والباسورد حتى هو غادي نقراه $post. علاش؟ اختار لا ميثود الا جيت نشوف في الفورم هنايا لا ميثود اللي عندي هي شنو؟ هي بوست وغادي نبقى في نفس الباج. دونك حتى نكليكي على البوطون اللي مسمي شنو؟ البوطون ها هو كي مسميه البوطون مسميه شفتوه. دونك هادي هي لاكسيون ديالي if not empty $post connection. دونك غادي نقرا اللوغين والباس. علاش غادي نقرا اللوغين والباس؟ لحقاش في لي تريتمون الا عقلتو ديكلاريت واحد لا ميثود اللي سميتها شنو؟ اوثنتيفيكاسيون صافي. هاد لوثنتيفيكاسيون شحال كنعطيها من بارامتر؟ كنعطيها جوج ديال لي بارامتر. البارامتر الاول اللي كيمثل اللوغين ياك ولو دوزيام بارامتر اللي كيمثل المود باس. دونك الالغوريثم شنو هو؟ ديكلاريت واحد الفاريابل اوكي في زيرو ياك وقلت له الشرط فوقاش يقدر يتكونيكت. هاد الشرط غادي يتبدل من بعد لان دابا بويسكو مازال ما شفناش لي باز دوني. هاد الشرط غادي نقولوا مثلا تشيكي هذاك اليوزر واش كاين في واحد تيبل ولا ما كاينش. بمعنى هنايا هاد لا ميثود راه غادي تبدل هاد لو تريت خصو تيكزيكوتي فيه واحد الريكيت ديال سيليكت اول فروم يوزر وير لوغين هو البارامتر الاول والباس هو لو دوزيام بارامتر.
بويسكي مازال ما شفناش لي باز دوني غادي نقول له اللي يقدر يتكونيكتا مثلا هو تي دي ان 2 والمود باس ديالو خصو يكون هو 1 2 3. دونك الا كان هذا الشرط تحقق ياك اوكي شنو غادي ترجع؟ غادي ترجع 1. الا ما تحققش هذا الشرط اوتوماتيكمون ما غاديش يكون دخل لهنا واوكي شحال غادي تبقى؟ غادي تبقى 0 واخا. ونكنرجعوا لاكو. دونك قلنا فوقاش دابا يقدر يتكونيكتا هذا الا كان ار ديفيرون ديال 0 بمعنى الا كان ار كيساوي 0 ياك غادي نطلع هذا الميساج ديال لير لوغين او باس انكور. فهمت؟ دونك الا دخلت مثلا شي حاجه غلطه وعملت كونيكسيون ها هو طلع لي لوغين او باس انكور. صافي. دابا سينو إلز بمعنى إلا كان ار كيساوي 1 خصو يديني نورمالمون لاباج سيف. أنا قبل ما يديني لاباج سيف شنو قلنا غادي ندير؟ غادي نفتح له اون سيسيون. صافي. دونك ديماري اون سيسيون. صافي. دونك باش نديماري اون سيسيون شنو قلنا ديما سيسيون ستارت. دونك دابا هذيك لا سيسيون خصني نعمرها ياك باش نتشيكيها في لي زوطخ باج واش عامره ولا خاويه. داكور. دونك دابا فاش كنقول سيسيون ستارت شنو كيعطيني السيرفر؟ شنو كيعطيني بحال هاد السله كيقول لي نزل فيها شنو ما بغيتي ديال لي زانفورماسيون. وشوفوا دونك هذيك السله هي شنو هي دولار تيري 8 بوست. هو هذاك لو طابلو اسوسياتيف. صافي. دونك دابا غادي نقول له ستوكي مثلا لوغين دون لا سيسيون. دونك باش نستوكي اللوغين في السيسيون اللوغين غادي نكون قريته هنا ياك سميتو بي لوغين. ها هو هاد بي لوغين فين غادي ينزل؟ غادي ينزل في السله اللي هي شنو دولار تيري بالويت شنو سيسيون. وخصني نعطيها واحد الكي. صافي. الكي سمي اللي بغيت مثلا نسميوه اس لوغ سيسيون لوغين مثلا. صافي. دابا هذاك البارامتر لوغين راني نزلتو فين؟ في السيسيون. الا نزلتو في السيسيون في اي باج نقدر نمشي نريكوبيري. واش فهمنا؟ باغ كونطخ بحيث كينزل بحيث كنسيزيه في الفورمولير ولا في اللين ايبر تكست لا دوغي دو في ديالو كتكون من باج لباج غير لو طون ديال لا رانكيت اش تي تي بي. واش يمكن دابا هاد اللوغين اللي قريته هنايا واش يمكن نريكوبيريه في لا دوزيام باج هنا؟ هاد اللوغين اللي قريته هنا واش نقدر نقراه في نوفو في غوشيرش؟ الا ما نزلتوش في السيسيون ما نقدرش لحقاش لا دوغي دو في ديالو كتكون هو هذاك لو مومون اللي كليكيت فيه على البوطون سابميت ولا لا لين ايبر تكست. بمعنى شوف دولار بوست ولا دولار جيت المعلومات اللي كتقرا منهم هما اللي دازوا في لا روكيت اش تي تي بي. شي حاجه الا بغيتي تحتفظ بها وتاكسيدي لها من نيمبورط كيل باج خصك تنزلها فين؟ في السيسيون. فوالا. داكشي علاش نزلت هذا اللوغين هذا مثلا انا نزلته فين؟ في السيسيون. المهم عمرت لا سيسيون. صافي. واش فهمنا؟ وعاد من بعد غادي نقول له مشي لاباج ديال سيف بوان بي اش. دونك هادشي اللي عملت ديماريت لا سيسيون نزلت له فيها شنو؟ اللوغين وقلت له مشي لاباج سيف بوان بي اش. واخا غادي نمشيو لهاد السيف هادي. شنو قلنا في هاد السيف؟ قلنا ما يقدر ياكسيدي لها حتى يكون ديجا داز باش بلاباج ديال لوطونتيفيكاسيون. دونك باش نعرفو داز بلاباج دوطونتيفيكاسيون خصني نمشي تشيكي لا سيسيون. الا جبرتها عامره راه يقدر يدخل. الا جبرتها خاويه غادي نقول له رجع بحالاتك لاباج ديال لوطونتيفيكاسيون. دونك اول حاجه عاوتاني باش نخدم بلا سيسيون شنو غادي نعمل؟ سيسيون ستارت. ديما قبل ما تبدا بلا سيسيون غادي تريكوبيريها سيسيون ستارت وغادي نقول له واش عامره. ما معنى عامره؟ راني نزلت فيها شنو؟ نزلت فيها واحد
اللوجين بلا كلي اللي هي شنو؟ اس لوج. ما معنى عامر؟ خص هذا كامل يكون عامر ماشي خاوي. ما معنى عامر؟ هي نوت امبتي، وخاوي هي امبتي. دونك انا غادي نقول له الا كان خاوي رجع في حالته صافي. ما معنى if empty دولار تيري بالويت شنو سي سيسيون، وباش دخلتو باس لوج صافي. شنو المعنى دهال؟ مشي للسيسيون، الا جبرتيو هاد الاس لوج خاوي داكور رجع في حالتك. شنو هي رجع في حالتك؟ هي هيدر. غادي نعمل له اون ريديريكسيون لوكيشن، غادي ترجع لي دو بوان اكاي بوان شنو بوان بي اش صافي. دونك اول حاجه في اي باج بغيتي تسيكوريزيها ريكوبيري لا سيسيون ومشي تشيكي السيسيون واش عامره ولا خاويه. الا كانت خاويه ردوا لا باج ديال لوثنتيفيكاسيون. دونك انا سميتها اكاي. دابا سينو مثلا الا ما كانتش خاويه دونك راه عامره، نقدر ديك الساعه نقرا شنو؟ نقرا اللوغين. باش غادي نقرا بدولار تيري بالويت شنو سيسيون، وباش دخلتو بالاس لوغ. علاش قدرت نقرا هاد السيسيون اس لوغ؟ علاش؟ لحقاش راه في لا سيسيون راه الديكلارا فين يناقض الديكلارا في اكي، ولكن بويسكو راه في لا سيسيون نقدر ناكسيدي له من سيف ونقدر ناكسيدي له من اي باج لحقاش راه كاين في لا سيسيون. نعمل واحد الايكو هنا باش تشوفوا. دونك هيلو مثلا مسيو دولار لوج صافي. دونك هادشي اللي عملته هنايا ياك خصني نعملو بالتفاهم. طيب خصني نعملو انا خصني نعملو في سيرش. مازال هذيك حتى نبغي نديكونيكت. دابا يلاه كنعمل لا سيكوريتي وشوفوا هذيك سيسيون ديستروي حتى نبغي نديكونيكت. دابا داكشي اللي عملته في سيف خصني نعملو في سيرش. واش فهمنا؟ ها انت سيف ما غاديش نقدر ناكسيدي لهذا. واش شفتو ولا ماشي؟ ها انت سيف ما نقدرش ناكسيدي. بار كونتر ريشيرشي نقدر ناكسيدي لهذا. لاحظتو ولا ما لاحظتوش؟ واش شفتو ولا ما شفتوش؟ ها انت حيت كنبغي نكليكي على سيف ما كيخلينيش ندخل. بار كونتر ريشيرشي نقدر ندخل. علاش؟ لحقاش ريشيرشي مازال ما سيكوريزيتهاش. هاد لا سيكوريتي درتها غير فين؟ درتها غير في لاباج سيف. ها انت في لو ديبي الفوق قبل ما تعمل حتى شي حاجه. دابا انا باش كنطلب لاباج شنو كيعمل هو؟ كيمشي ريكوبيري السيسيون ياك كيجبرها خاويه كيردني الاكي. ها انت نوفو ما نقدرش ندخل له مي ريشيرشي نقدر ندخل له. علاش؟ لحقاش هذه مازال ما سيكوريزيتها صافي. ها انت هادشي اللي عملته هنايا غادي نقبط ونعملو فين لاباج ديال الريشيرش. ودابا شوف معايا مزيان غادي نحاول ندخل للريشيرش. شوف مبقاش كيخليني ندخل للريشيرش. علاش؟ لحقاش حتى هي دابا عملت فيها هاد لا سيكوريتي. اول حاجه كتبدا السيسيون ستارت واش خاويه. الا كانت خاويه رجع في حالتك الاكل. دابا شوف معايا مزيان. الا تكونيكتيت الا دخلت اللوغين والباس صحيح ها هو 1 2 3 وعملت كونيكسيون. هذا معايا 1 2 3. أنا عندي شي مشكلة هنا واخا
طيب وهنا شي بارامتر معرفش وين إذا باش السيسيون تما فين وقع المشكل. واخا شنو دخلت هنايا في السيسيون؟ دخلت هاد البارامتر اللي سميتو بيلوغين هو اللي ينزل في لاسيسيون ياك ها؟ هو دونك هنا في سيف شنو قلت لك؟ if nt دولار تيريبيوت سيسيون اسمه بغيت تدخل سيسيون ستار وابتدأ الجزء واحد جوج ثلاثة يفاوض شتو كنت كان يخصني الاكتواليزي لاكتواليزي دونك هانتوما شوفو كيريكوبيري داك تا دي ام جوج اللي هو شنو اللوغين اللي دخلت في لاباج الاول لا ميم شوز الا كليكيت على ريشيرشي هو مازال كيدخل لي داك كنقرا داك البارامتر. دابا بويسكو لا سيسيون راه مفتوحه نقدر ناكسيدي لكاع لي باج صافي. دابا شنو غادي نجيري ديكونيكسيون بما الا ديكونيكتيت خصو يشد شنو خصو يشد لا سيسيون ويردني لاباج ديال لاكي. دونك هاد ديكونيكسيون غادي نزيدها هنايا وغادي نزيدها هنايا. دونك غادي نمشي لسيف هنايا وغادي نزيد واحد مثلا هنايا غادي نزيدو واحد مليون اشرف ونشد الادوية صافي نسميوها لوغ اوت مثلا. دابا هاد لاكسيون ديال اللوغ اوت غادي نطريطيها في واحد لاباج، هاديك لاباج نسميوها مثلا لوغ اوت بوان بي اش بي. لحقاش غادي نحتاجها هنايا وغادي نحتاجها حتى في الباج الاخرى. يسيفي نديرها اون سول باج هي اللي غادي تطريطي لي داك اللوغ اوت. دونك انا غادي نعمل واحد ستيل باش يبقى يبان لي داك المليون ديالي. دونك غادي نعطيه واحد الكالر دو بوان وايت لحقاش زرق وقت بحال ما كيبانش مزيان فيه. صافي. ونفس هاد اللون هذا غادي نقبط وغادي نعملو فيه سيرش مثلا. دابا اون فوا نكليكي على لوغ اوت نورمالمون راه داني لواحد لاباج اللي مسميها لوغ اوت بوان بي اش بي اللي ما كايناش ياك. دونك هاديك لاباج غادي نكريها باش نعمل غير ان فيشي. دونك اليوم نختار بي اش بي فايل نسميها لوغ اوت صافي. هاد لوغ اوت شنو خصها دير؟ قلنا خصها تريكوبيري لا سيسيون دابا ديما سيسيون ستارت ياك ومورا شنو قلنا سيسيون ديستروي باش تشد لا سيسيون وموراها ردني لاي ردني لاكي. دونك هيدر لوكيشن دو بوان اكي بوان كونتاج صافي. دابا بحيث كنكليكي على لوغ اوت شنو خصو يدير؟ كيريكوبيري سيسيون كيشدها وكيردك لاهي وكيردك الأك
هانت إذا كليكيت على لوغ اوت شنو هو ردني ليه وما نقدرش دابا ندخل للوغو ما نقدرش ندخل نغوشيرشي حتى ندوز بلاباج ديالي لاباج ديال لوثنتيفيكاسيون اللي من خصني ندخل كي دي ام جوج مع المود باس اللي هو واحد جوج ثلاثة كيفاش غادي نعمل كونيكسيون دابا عاد قدرت ندخل كيما كتلاحظوا كنقدر ريكوبيري داك المكان ديالي وغوشيرشي لا ميم شوز ملي إلا عملت شنو لوغ اوت شنو غادي يعمل غادي يشد لي السيسيون غادي يردني لاباج ديال لا